في هي مش تحبوا معناتها نخلوكم معناتها تهردوا البلاد، تكسروا هذه الدولة، cette préfiguration de l'État. نخلوكم يا سيدي حتى في صورة ما إذا أن النهضة هذه قاعدة تبني وقاعدة تعمل في مجهودة وقاعدة تعمل في حوايج باهية، يا سيدي فرضا أن النهضة هذه جابت الشغل وجابت الكرامة والحرية، هنا ضدها. تبداش هي النهضة ما هيش حزب متاع محاكم تفتيش، وان النهضة هذه محيدة الجوامع، وان النهضة هذه ما عندهاش les rebelles، وان انا قلت les rebelles لكن حراس الثورة، وان النهضة هذه لا تصطدم بالمجتمع المدني، هاي ضربة الاتحاد، هاي ضربة الرابطة، هاي ضربة الواحد. ايه يا اخي، فاهمين ولا السياسة il y a des franges؟ نحن nous sommes concurrents، ومن مهامي اني نعمل لك الواحد. اصلا ساعة ما نحبكش تنجح وما نحبش الشعب هذا يحبك، ونحب المرة الجاية الشعب هذا ما ينخبلكش. Ça va؟ فاهمينه ولا لا؟ قال واه ونتفاهموا، ما نفهموش. ما نحبكش تنجح ونحبك تدوبل ونحبك العام الجاي تتكازا نهائيا.